Salut mes chers élèves de la première année, je vous invite à prendre votre manuel de français, l'heure de français, page 143. سلمكم تلاميذ إعدادية الأولى تحقوا بيا في الصفحة 143 على بركة الله. نبداو الدرس ديال اليوم كالآتي. إذا الدرس ديال اليوم تيتعلق بلونغ توجور لونغ اي غرامير. Langue et grammaire, l'objectif. L'objectif distinguer les homonymes et les paronymes. إذن غادي نفرقوا ما بين les homonymes et les paronymes. L'homonymie et la paronymie. A. Un cavalier mort dit à son cheval: si tu mords, ton mort, tu es mort. B. Le percepteur cherche un précepteur pour ses enfants. Ce professeur donne des leçons spéciales sur les fusées spatiales. Je comprends. إذن بالنسبة للشرح ديال الكلمات، الشرح ديال الكلمات كالآتي: بأن مور الأولى أن كافاليي مور هو واحد الفارس مغربي كينتسب للمغرب، قال الشوفال ديالو سيتي مور لا عطيتي، طون مور الحكمة ديالك، تي مور غادي تموت. لو بيرسيبتور هو هذاك اللي تيقبض الجابي، اللي تيقبض الضريبة. شيرش ان بريسيبتور هو المربي أولا الأونسيان، هي سو بروفيسور. سبيسيال هي واحد الدروس استثنائية. سيغ لي فيزي هما الصواريخ سباسيال ديال الفضاء أولا ديال المكان ديال الفضاء. Donc, je comprends. Souligne dans l'énoncé A les mots qui se prononcent de la même façon et précise le sens de chacun. قال ليك في كل كلمة هنايا غادي تقرا في لالين أ اللي تتنطق في نفس الطريقة، نفس النطق، وتشرحها. إذا شنو قلنا؟ موغ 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 موغ، واخا تيتنطقوا في نفس النطق ولكن الكتابة ديالهم تتختلف. إذا موغ قلنا هي ce qui appartient au Maroc، هو انتساب المغرب. موغ هي لو فيرب موغد، موغ هي الحكمة، اي موغ هي لو فيرب موغير. ريسيبتور قلنا هو اللي تياخد الضرائب. ان بريسيبتور هو لونسينون ولا البروفيسور. سبيسيال هي استثنائي، شي حاجة استثنائية. سباسيال هي المكان أولا الفضاء. سي مو اونتيل لا ميم اوتوغراف، واش هاد لي مو هادو واش عندهم نفس الكتابة؟ نو ils n'ont pas la même orthographe ولكن عندهم لو ميم صون. عندنا مور تتكتب ام ا يو ار او، الثانية ام او ار دي اس، الثالثة ام او ار اس، الرابعة ام او ار تي. دونك n'ont pas la même orthographe. Troisième question: comment appelle-t-on ces mots؟ إذن هاد لي مو شو تنسميهم؟ les homonymes. les homonymes. إذن هنا فهمنا دابا من خلال الشرح ديال الأسئلة الأول، الجواب ديال السؤال الأول والثاني، غنعرفو شنو هما les homonymes. هما qui se prononcent de la même façon mais ils ne sont pas le même sens، ما عندهمش نفس المعنى، ما عندهمش نفس الشرح. ندوزو الكاتريام كيسيون: entoure dans les phrases P les mots qui se ressemblent, souligne les différences et les ressemblances. إذا شنو قالك؟ تدور على لي مو ديال لي فراز بي كي سو ressemble. شنو هي سو ressemble؟ لو فيرب ressembler هي اللي تتشابه، تيكونوا شبه. بحال مثلا عندنا بريسيبتور، بريسيبتور. إذا
بيرسبتور بريسبتور تيتشابهو، ولكن فين عندنا الاختلاف ديال لي ديفيرونس عندنا هنا باش بدينا بي او ار، وهنا شنو بدينا بي ار او اكسون. اذا وفين كاينه لا غوسومبلونس كاينه سيبتور سيبتور. نجيو الثانيه عاوتاني سبيسيال سباسيال. اذا فين كاين الاختلاف عندنا التشابه في نفس تيبانو، ولكن الاختلاف فين عندنا هنايا ا وهنايا عندنا او اكسون. دونك مي غادي نجي ندور عليهم ها هما الاختلاف هو نسطر اللي عندنا لي ديفيرونس هنا لان تيبدا. دونك فوالا لا ريبونس ديال جو كومبرون. Je comprends, le voilà, voilà la réponse. Voilà la réponse. Donc, page 143, j'observe. هما دوك اللي غادي نسطر عليهم mort, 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 mort. Non, ils n'ont pas la même orthographe. La réponse de la deuxième question. La réponse de la troisième question. On appelle ces mots les homonymes. إذن علاش غندور عن entouré ندير j'entoure. أنا سطرت ها اللي دورنا عليهم percepteur précepteur سبيسيال سباسيال. إذا فين كاين لا ديفيرونس كاين هنا او ار وهنا بخي، هنا اي وهنا بخي. فين كاين التشابه سيبتور سيبتور هاهي تيسطرو عليها. سبيسيال عاوتاني فين عندنا الاختلاف فين هنا عندنا او اكسون هنا عندنا ا. اذا هادو هما اللي تنديرو. سي تري بيان. ندورو عليهم باش تعقلو. ها هما بحال في ليفر. ها هما Donc voilà la réponse de la première partie. J'observe. غادي تسطر على mort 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 mort. Non, ils n'ont pas la même orthographe. Troisième question, on appelle ces mots les homonymes. Quatrième question, percepteur هو داك اللي تيشد الضريبة القابض ديال الضريبة. بريسبتور هو الأونسيونو أولا لو بروفيسور. سبيسيال هي استثنائية. سباسيال تتعني المكان ولا الفضاء. C'est très bien. Je passe. Je retiens. Les mots qui se prononcent de la même façon, sans avoir le même sens, sont des homonymes. إذا قاعدة باينة. قال لك الكلمات اللي تتنطقوا في نفس الطريقة ولكن اللي ما عندهمش المعنى واحد تنسميهم دي homonymes. عقلوا عليها. On distingue تنميزو لي homophones. فهاد لي زومونيم عندنا لي homophones. شنو هما لي homophones؟ ميم برونونساسيون، أننا تنطقوهم نفس النطق مي با نيسيسيرمون لا ميم أورتوغراف، ما تتكونش عندهم نفس الكتابة. بحال هذا اللي شفنا في ليكزامبل ديال أ. اكزامبل سون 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 سون. إذا سون هي الدم، سون هي بدون، سون جاية من لو فيرب سونتيغ تيحس، سون هي لو نومبر سون هي 100.
سا هي صحيح، سا هي الوالي، سيان هي ديالي، سي مون سيان، سان هي ديال البنات، لي سان دي في. بي لي اوموفون اوموغراف، إذن عندنا لي اوموفون اوموغراف، ميم برونونسياسيون، نفس النطق، اي ميم غرافي، ونفس الكتابة، ولكن تيختلفوا في لو سونس ديالهم. ان ليفر دو ليكتور، إذن كتاب القراءة. اون ليفر دو سيكر، هاد اون ليفر راه هي كيلو العبار، كنتيعبرو بيه تيقولوا لي شحال هادي اون ليفر. إذن لو ماسكيلان ليفر اش تعني؟ تتعني الكتاب. و اون ليفر هنا شنو تتعني؟ تتعني الوزن، ان كيلو دو سيكر. فيغ ان تور هي دورة، تندير دورة. فيزيتي لا تور هي شفت لا تور ديالاش؟ لا تور ديال حسان، ديك المنارة ديال الصومعة حسان. لا تور الأولى هي دورة، ولا تور الثانية هي تتكون في الصومعة ديال حسان ملي تتمشى للرباط، لا تور دو حسان. دونك اونتر سيغتان مو لا ديفيرونس فونيك هي شنو هي الفونيك؟ تنقولو الفونيك تنقولو البرونونسياسيون، إذا النطق. اي اوغرافيك هي الكتابة، اوتوغراف. اي مينيم اي نو بورت كو سيغ اون اونيتي، صغير وما يتحمل الا على واحد الانيتي، المجموعة. سي مون بريسك ايدونتيك، تيكونو هاد لي مو غالبا متشابهة ومتطابقة. سون دي باغونيم، إذا شنو تنسميو هادو؟ دي باغونيم. إذا هاد لي باغونيم شنو هما؟ هي لا ديفيرونس بو كونسيرني لوردر دو لونيتي، بأن لا ديفيرونس الفارق تيكون تيهم الترتيب ديال هاديك الوحدة. بحال مثلا بيرسيبتور بريسيبتور، شوف لورد كيف داير هنا، بدينا بي او ار، جينا هنايا باش بدينا بي ار او اكسون. إذا لورد هو اللي والكلمة كاملة بحال. لو شونجمون دو لونيتي، إذا هذاك التغيير ديال هذيك لونيتي، مثلا سبيسيال سباسيال، ou l'ajout d'une lettre facture fracture. إذا فاكتور هنايا هي هذيك فاكتور ديال تتمشي فاكتور هي ديك انت تمشي تشري شي حاجه تعطيك الفاكتوره، وفاكتور هنايا هو الهرس، هي الهرسه. دونك ها هي شنو عندنا؟ اف ا سي. هنا شنو عندنا؟ شنو زدنا ان ار، واحتفظنا على ما تبقى. عندنا لا غوسومبلونس لي زوتر كونسون، ولكن nous avons ajouté un R هنايا بحال هكا. دونك هذا هو الدرس ديال اليوم. إذا شنو عندنا في لي أومونيم خصكم تعقلوا عليها؟ عندنا دو، عندنا لي أوموفون لي عندهم ميم برونونساسيون مي ما عندهمش لوطوغراف واحد، ما عندهمش الكتابة وحدة. وعندنا لي أوموفون أوموغراف اللي تيتكتبوا عندنا ميم برونونساسيون ان ميم غرافي، تيتنطقوا نطق واحد وكتابة وحدة. فين تتلقى لا ديفيرونس؟ تتلقاها في لو ماسكيلا و لو فيمينا، تيكون واحد ماسكيلا وواحد فيمينا. بحال مثلا ان ليفر اون ليفر، ان تور اون تور، مثلا ان مول اون مول، ان فوال اون فوال. إذا فوال هو الشراع ديال المراكب، اون فوال هو ديك الدرة اللي تدير المرأة. إذا جو باس، جو مونطغين غوليف لي أومونيم دون لا ليست سويفونت. إذا شنو قلنا على أومونيم؟ ها هي لي أومونيم خصنا نبقاو عاقلين عليها، هما كي سو برونونس دو لا ميم فاسون سون افواغ لو ميم سونس. إذا لي تيتنطقو لا ميم فاسون ولكن ما عندهمش لو ميم سونس. ها هي بور بور، ها هي عندنا بيك بيك، عندنا بوي بوي، عندنا بوال بوال، عندنا تيان تيان، اور اور.
علاش هاهما تيتنطقو دو لا ميم فاصون ولكن لو سونس مختلف. هنا راه الميناء وبور هو الحلوف، بيك هي تيقرص، بوي هي من بعد، وبوي هنايا هي البير، البوال هو الشعر الزغب، والبوال هنا هو هداك المولان فين تنديرو تيان هي هاك تيان اخرى ماشي اوغ هنايا هي الذهب، وهنايا اوغ هي خارج اوغ تيران. إذا كومبليت باغ لومونيم كي كونفيان، قالك غدير هنا لومونيم كي كونفيان. إذا إل باغل واش غنديرو فوا أو لا فوا. إذا فوا اللي تتسالي بأو هي الطريق، والفوا اللي تتسالي بإكس هي الصوت. هنا إل باغل دونك أوتوماتيكمون ملي تيتكلم باش يتكلم بلا فوا في الصوت. دونك إل باغل أفوا باس بإكس باس. موا هي أنا، وموا هو الشهر، مثلا أكتوبر ماي سبتمبر اكسيتيرا. كيل اي لو موا. إذا اش غندير لو موا التاني اللي تيسالي بإس، لو بلي شو دو لاني اللي هو سخوف في العام. عندنا في السي أوتور. إذا أوتور شكون هو الأوتور هنايا؟ هو الكاتب، أوتور هو العلو. دونك جو كوني بيان لوتور دو سي رومون، تنعرف مزيان الكاتب ديال هاد القصة هادي. تروازيام كيسيون، بلاس كونفونابلومون لي هومونيم دوني اونتر بارونتيز. عندنا كور عندهم نفس لا برونونسياسيون كاملين، ولكن المعنى ديالهم ماشي مختلف. بوندون لو كور، إذا بوندون لو كور خلال الدرس. لا كور هي الساحة ديال الاستراحة دو ريداكسيون، إيفيت تيكون الدرس تكون الساحة ديال الاستراحة خاوية. جو كوني ان شومان بلي كور، تنعرف واحد الطريق مختصرة بزاف pour aller à l'école. Donc c'est très bien. Voilà la réponse ديال je m'entraîne. Le voilà. Je m'entraîne. Bien. Port, pique, puis, poil, tiens, or شيرة من هنايا في هاد لي أومونيم. الإنسان راه تيتعلم النطق وتيشوف شحال من حاجة كيف تنطقوها. بحال دابا مثلا بور منطقناش الأو، وفي البور الثانية منطقناش التي. بيك منطقناش السي الأخرى. بوي منطقناش هنايا الإس، وفي البوي الثانية منطقناش التي والإس. بوال هاديك أو افيك اكسون تتقرا و. اذا بوال. تيان هاديك اي مع الام تتقرا ان، و تي مع الهاش تتقرا تي. اوغ اذا هاش ان ميت، اذا ما تنطقوش الهاش الثانيه. والاس اذا شتي شحال. مثلا من نجي نقرا فوا ما نقراش فواكس، ما نطقش ديك الاكس، اولا نقول مواس ما تنطقش ديك الاس. C'est très bien. Voilà, je passe à la troisième. Je développe. Donne un homonyme à chacun des mots suivants. إذا عندنا كو هو العنق، عندنا كو دو مان. Vont هو الريه، vont avec dès le verbe vendre. مثلا سان، عندنا السان هو الصحيح والسان هو الوالي. عندنا فيغ هو اللون الأخضر، وعندنا فيغ في الاتجاه، وعندنا فيغ في الكاس، وعندنا فيغ ديك الحشرة. دونك السؤال الثاني trouve le paronyme de chacun des mots suivants en changeant une seule lettre. تبدل ها لتر وحدة. مثلا كارت هي ديك الكارطة، مثلا ندير لو جو قد ندير تاخت مثلا، او لاكاست. فيغاج مثلا فيغاج.
مثلا فيراج ندير فيزاج، هذيك ار نحيدها ونزيد بعدها الاس، فيزاج الوجه. الفيراج هو الفيراجات. بوش نقد ندير دوش، البوش هو الفم والدوش هو الدوش فين تنعومو. كوش هي ديك لاكوش. اوكوش مثلا نديرو كوش. بواسون هو الحوت نديرو بلاصو بوازون نحيدو اس، هو السم. هو السم. مثلا نجيو عاوتاني مثلا سيرج. سيرج شنو هي سيرج؟ هي ديك الشمعة اللي تتكون في الكنائس، في الكنيسة الشماء الطوال تيكونو تدخل شي كنيسة تيديرو ديك الشمعة، تلقى ديك الشمع الطوال ديال العبادة ريليجيو. إذن اش غنديرو بلاصة؟ غنديرو مثلا فيرج هي العذراء، غنحيدو هاد السي ونديرو في. بارسيال شنو هي بارسيال؟ هي ديك الحاجة اللي تتكون ظالمة، تيكون فيها ابي او ليجيتيم إليجيتيم إليغال. نديروها مارسيال هي ديكليناسيون، هي انحطاط. اذا بارسيال نحيدو البي ونديرو الام. مثلا ديفيزي هي بارطاجي تقسمو، نردو هادية نزيدو بلاصها او. ديفيزي هي بارلي ديسكوتي ديالوغي، هي تتهضر. لوكاسيون هي الكراء، نديرو لوكيسيون تعبير مجازي. اذا لوكاسيون نديرو لوكيسيون، نحيدو الأ ونديرو الإي. دونك سي سا، فوالا لا réponse. Je développe. Donc, voilà. J'espère que vous avez bien compris cette leçon. Donc, بحال ديما ما تنساوش الدعاء معنا بالرحمة لينا والوالدين وجميع أمة محمد وكل من ساعدكم، وبالتوفيق إن شاء الله. نتمنى أنكم تكونوا فهمتوا هذا الدرس اللي تيهضر على أومونيمي إلى بارونيمي. إلا فهمتوا هذا الدرس شنو تتعني لا أومونيمي؟ هي الحاجة اللي تنطقوها ونفس النطق عندها ولكن المعنى مختلف، وفيها لي اوموفون. لي زوموفون هما اللي عندهم لا ميم برونونسياسيون، نفس النطق نفس الفونيتيك، مي ما تيكونش عندها لو ميم اوتوغراف. مثل الغرافيم تنبغيو نكتبو ما تنكتبوش تنطقو بحال بحال، وكي ما تكتبوش بحال بحال. مثلا اون اي اون، اون او ان، او اون او ان تي، او لا اون افيك او ان. وعندنا عاوتاني لي اوموفون اوموغراف، تيكونوا عندهم نفس البرونونسياسيون نفس الكرافي الكتابة، إلا أن واحد تيكون مذكر والآخر تيكون مؤنث باش يكون اختلاف في المعنى. عاوتاني عندنا لا باغونيم. هاد لا باغونيم تيكونوا واحد لا غوسومبلونس في الكتابة، إلا واحد البلاصة تتكون واحد المينيموم ديال واحد لونيتي تتكون اون ديزورد، ما تتكونش اون نورد. بحال اللي شفنا هنايا بيرسيبتور بريسيبتور. لا ديفيرونس بو كونسورني لورد، الترتيب. الفارق اللي تلقاوه في الترتيب، هنا بادية بي او ار وهنايا بادية بي ار او اكسون. دونك j'espère que vous avez bien compris. يلا à la prochaine إن شاء الله. نتمنى الكتابة تكون واضحة مزيان. فوالا لا ريبونس. Voilà la réponse de la première question, j'observe. Voilà. Je m'entraîne, le voilà. Port, pic, puis, poil, tien, or. نديرو في الأولى voix avec X, moi avec S, l'auteur. نديرو كور الأولى بالإس، كور الثانية سون إس، الكور الأخرى افيك تي. إذا سي تري بيان. هما لي أومون اللي درنا. ان أومونيم، درنا كو، فون، سان، فير. هما السؤال الثاني كاست، طاقت اللي عجبك. فيراج، تيراج، فيزاج.
bouche, douche, couche, coche, poisson, poison, cierge, vierge, partial, martial, divisé, devisé, location, locution. Donc à la prochaine, Inch'Allah, et merci de votre aimable attention. Bon.